السلام عليكم البنات، كي راكم؟ لاباس عليكم؟ صحتكم مزيانه؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم dans une nouvelle vidéo وين رايحين نشوفوا les appareils pour les cheveux. رايحين نشوفوا tout ce qui est lisseur، Babyliss، sèche-cheveux، des brosses soufflantes، ونعطي لكم رايي الصريح في les appareils اللي يعجبوني واللي ما يعجبونيش، parce que كاين حوايج انا je les ai utilisés ما عجبونيش، درت لهم le retour. Mais قبل ما نبداو نقول لكم ما تنساوش ديروا les j'aime و commentaire وتفعلوا لي الجرس، هكا با يوصلكم كل جديد. يلا نبداو ب le lisseur parce que هو اللي نستعملوه بزاف. حبيت juste نعطي لكم une petite remarque parce que شفت بلي كاين بزاف بنات اللي ما عندهاش ال lisseur اللي فيه une pochette normalement dorée، تقول لك le lisseur تاعي n'est pas original. Non, ça a rien à voir. هو كاين بزاف les types. شوفوا par exemple اللي عندي انا راهو ما يشبهش les deux اللي راهم في الفوتو. كاين par exemple اللي يحمي لك من la kératine اذا راكي دايره، كاين اللي راهو thérapie، كاين اللي راهو thérapie pro، يعني كل واحد وكيفاه. بالنسبه la pochette، للناس اللي حابه تلقى la pochette dorée، راهي في kératinothérapie pro. OK، هاد le lisseur البنات يختلف من وحده لوحده. كيما انا مثلا شعري راهو lisse من عند ربي، يعني شعري raide ومزيت، donc انا هذا le lisseur قادر انا يعجبني، انتيا ما يعجبكش. تسمى كل appareil تشوفوها هو حسب وحده وشعرها. Mais انا هاد le lisseur كي نقول لكم من جبده وحده c'est bon، الشعره تاعك تكون lisse. بالك اللي شعرهم شويه يعني bouclé ولا قادر مش من جبده واحده. يلا نشوفوه مع بعضنا. اول حاجه le câble تاعو il est rotatif، وشوفوا كيفاه راهو طويل، شوفي كيفاه راهو مخبل. الحاجه الثانيه البنات، شوفوا لازم دائما تكون la marque مكتوبه، هذه اوتوماتيك راهي bien gravée. Et bien sûr عندك هذاك le bouton، هذاك le bouton باه تحليه. شوفي par exemple دوك نعت لكم كيفاه حبيت نديرو، ما حبش يتحل، وكي تكيت في le bouton راهو تحلي. Même la plaque هذيك راهي طول تاعها 110 مليمتر. في la boîte تجي معاه تاني هاد la petite pochette de rangement et bien sûr يجي معاه هاد le catalogue. بالنسبه la température راهي تطلع حتى 230 degrés، وبالنسبه ليا تقعد la marque Remington هي احسن marque، نعطيلو 10 على 10. نروحو le deuxième appareil من عند la marque Babyliss وين نلقاو هاد la brosse soufflante. انا je recommande fortement هاد l'appareil surtout pour les filles اللي ما يعرفوش يجبدوا بال sèche-cheveux كيما حالتي. عندك فيها 1200 واط. هاد la brosse تقدر تشيح لك شعرك وتقدر تمشطه لك. Oui madame، لازم juste عندك شعرك يكون au moins شايح ب20%، يعني تخرجي من la douche تقعدي تحطيه في une serviette même pas 15 minutes وتروحي تجبدي بها ولا تشيحي بها. بالنسبه les embouts راهم فيها أربعة، دوك نشوفوهم en détail مع بعضنا. انا هاد la brosse عجبتني grave، تقدري même ديري بها des boucles. انا في بدايه الفيديو قلت لكم بلي نحب la marque Remington، justement انا شريت من la marque Remington اللي نعتها لكم، mais درت لها le retour parce que فيها حاجه ما عجبتنيش. في la fin تاع la vidéo نقول لكم عليها. دركا نشوفوا مع بعضنا les détails. اول حاجه نبداو بها هي la couleur. شوفوا لي هذيك la couleur، انا اول مره نكسب زعما couleur كيما هذه. بالنسبه le câble تاعها راهو rotatif، en plus il est long، يعني طويل، ما تبقايش زعما لاصقه غير في la prise، راهو طويل ما شاء الله. دركا حبوباتي رايحين نشوفوا les embouts واحد بواحد ونقول لكم la fonctionnalité تاعهم. نبداو بهذا la brosse اللي le diamètre تاعها راهو 38 ملم. هذه البنات تستعمل ديري بها le brushing كي يجي parfait، خير من تاع les salons، ما نكذبوش على بعضنا. دير لك le volume، تنحي لك même les fourches ما يبانولكش، rapide هادي، يعني ما شاء الله. انا هذا هو l'embout اللي نستعملو beaucoup plus. نروحو le deuxième accessoire اللي هو l'accessoire de lissage، il est toujours en céramique كيما le premier. رانا نلاحظوا باللي فيه une petite molette اللي راهي الدور باه تعطي لك la tension sur l'accessoire هكا حسب le type de cheveux تاعك، يعني numéro 1 pour les cheveux ondulés، le numéro. 2 pour les cheveux bouclés, le numéro 3 pour les cheveux frisés et le 4, c'est pour les cheveux crépus. انا personnellement ما استعملتوش et je pense pas رايحه نستعمله. Le troisième accessoire هو هاد la brosse à poil dur. انا هذا je vous conseille pas غير اذا عاد عندكم شعركم شويه غاتي. انا tellement شعري خفيف يوجعني. هذا تقدري تستعمليه soit تشيحي به شعرك كي يكون مبلول، ولا تقدري تستعملي حتى ال cheveux يكون sec، ولا تقدري حتى تبوكلي به. Mais انا ما نكذبش عليكم، استعملته مره وجاني حاسه هادوك les poils داخلين في مخي. انا ما نزيدش نستعمله باذن الله. وصلنا la dernière brosse اللي راهي à poil doux de 20 ملم. هذه تقدري تستعملي بها la finition مثلا في les pointes، في la racine، ولا تستعمليها même pour les cheveux courts، ولا حتى في la frange تاعك. يعني هذه تمد لك résultat ما شاء الله. بصح انا نقول لكم باللي l'embout الاول يعني يكفي ويوفي. بالنسبه للبنات، عندي نصيحه لكم: اذا كنتوا عندكم شعركم شويه ماشي فارغ، تقدروا تستعملوها وتشريوها، mais اذا عاد عندكم شعركم فارغ، à éviter. دركا حبوباتي رايحه نعتلكم كيفاه لصقوا les embouts وكيفاه نحيوهم. تبعوا كيما راني ندير. لازم تسمعوا هذاك le son وهكا تتاكدوا باللي راهو راكب في بلاصتو. بالنسبه كيف حابين تنحيو l'accessoire، تتكاو على deux boutons هذوك اللي راهم في les côtés وتنحيهم facilement. Voilà، تعاود جربت لكم pour la deuxième fois ونعاود نحيها simplement، يعني ما فيهاش خدمه بزاف. عندك هذاك le bouton, c'est pour l'air frais، وهادو c'est pour les températures. عندك 3 types de température: عندك numéro 1, le 2, le 3 et bien sûr le 3 هو le plus fort. في la boîte دائما تجي معاهم les catalogues. عندها هذه بزاف les catalogues, on dirait je sais pas quoi. فيها جميع اللغات, même en arabe, et bien sûr فيها la garantie. La garantie هما عندهم 3 ans. Donc هذا هو، ما تجيش فيهم une pochette ولا rien du tout. هادو هما واش كاين داخل la boîte. حنعطي لكم رايي الصريح. بالنسبه هاد la brosse راهي magnifique، نعطي لها 10 على 10. بصح انا راني نستعمل غير l'embout الاول. بالنسبه للبنات اللي شعرهم شويه غاتي وهذاك، je vous conseille à 1000%, d'accord? Donc اللي حيستعملهم كامل اشريوها، اللي حيستعمل غير واحد كيما انا، تقدروا تشريو d'autres marques اللي فيها un seul embout، parce que هذه قاعده تكون شويه زايده في le prix. نقعدوا دائما مع les brosses soufflantes. حطيت لكم la boîte parce que ارميتها. هاد la brosse, le câble تاعها راهو طويل et rotatif. عندك 3 degrés de température، juste تدوري هاد l'anneau doré وتشعلكم عادي. دوك نعت لكم من بعد شويه. بالنسبه les accessoires، انا je préfère هادي خير من la brosse تاع Babyliss، parce que هاد les accessoires تاعها beaucoup تستعملوهم. عندكم هادي une brosse classique, basique تاع le brushing، عادي تجبد لكم شعركم، يعني ما كانش حاجه زعما exceptionnelle. عندك le deuxième accessoire هو هذا اللي يشيح لك شعرك vraiment bien، يعني même pas في quelques minutes يشيح شعرك هذا. وهاد la brosse en fait راهي 1200, je pense, watts، يعني سخونه. عندكم هاد la brosse, c'est une brosse lissante اللي تقدري تجبدي بها شعرك lisse. هادي تاني يعني مليحه surtout الاولاد الصغار، ولا مليحه بزاف ليهم هادي. Et بالنسبه للبنات اللي يحبوا يجبدوا شعرهم ondulé، يديروه ondulé ولا bouclé ولا حاجه، عندكم هاد les deux embouts، واحد يدور à gauche وواحد يدور à droite. هادي تقدروا تقولوا كيما le Dyson, juste راهو moins cher. انا je vous recommande هاد la brosse خير من اللي قبلها تاع Babyliss. دركا نعت لكم كيفاه تمشي. هو كيما اللي فات، لازم تسمعوا هذا الصوت. بالنسبه voilà, en plus راهم مصورينكم. يعني دركا نعت لكم الصوت تاعها. هذا الاول، هذا ال médium. ندورو ونعاودو نرجعو la marque Remington مع هاد l'appareil. انا personnellement, sur mes cheveux نعطيلو 4 على 10. Par contre, sur les cheveux اللي يكون شوية غاتي نمدلو 10 على 10، parce que جربتو في شعر ma cousine وال résultat كانت beaucoup mieux، خير من شعري. دوك نعطيكم les inconvénients et les avantages تاع هاد l'appareil. اول حاجه، toujours في la boîte نلقاو هاد le petit carnet اللي شارحين فيه كل حاجه. تلقاو plusieurs langues، يعني كاينه حتى la langue arabe، OK. Donc je sais pas اذا هاد l'appareil مازال ت exister ولا لا لا، je sais pas، parce que ça fait bien longtemps ملي راهي عندي. فيه تاني هاد le petit accessoire pour le nettoyage، هذا كاتبينو pour le nettoyage. انا والله ما نكذب عليكم، انا jamais زعما استعملته. دركا نعتو لكم l'appareil lui-même، هاو كيف يجي، وشوفوا la couleur تاعو، ما شاء الله، انا تعجبني grave مع هذاك le rose et tout. عندنا le câble، il est toujours long et rotatif. عند Remington تقريبا كامل مداين كيما هكا. عندك trois boutons، عندنا le premier pour la température، le deuxième c'est un minuteur et le troisième وين تشعلو وتقفلو. عندك هذاك le bouton تدي les boucles à droite ou à gauche، و bien sûr هذاك باه تدخلي الشعره. Toujours la température max هي 230، وشعرك لازم تدخليه في هذيك الوحدة وتحركي في le bouton هذاك. الداخل كاينه حاجة داشا. حطيت لكم هاد le petit tableau باه تديو une idée على le type des boucles اللي حابين، la température et le temps nécessaire. ما تخافوش البنات، اذا vous le programmez على 5 secondes، كي تولي 5 secondes راهو يصوني وحده. OK، les avantages تاعو انه rapide، راكم شفتو، عندك plusieurs types d'utilisation et تاني راهو le câble تاعو طويل. بالنسبة les inconvénients تاعو اللي بزاف، اول حاجة راهو ثقيل، ثقيل grave. الحاجة الثانية راهو cher بزاف، غالي. الحاجة الثالثة هو اذا كان شعرك غاتي بزاف راكي تستعملي وقت بزاف، parce que ما يقبلش الخصلات خشان، لازم غير خصلات رقاق. يعني البنات كاين بزاف des boucleurs من عند Remington moins cher ويديروا très bien le travail، donc انا هذا je vous conseille pas اذا كنتو مزروبين. Sinon les boucles اللي يديرهم، les trois types de boucles اللي يديرهم، ما شاء الله، يحكموا النهار كامل في الشعر اللي يكون شوية غاتي. وصلنا la marque Sheglam اللي دارت ضجه كبيرة في les réseaux sociaux، beaucoup يهضروا عليه. راني جبتو، هذا تاني عنده بزاف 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 les avantages وعنده un ولا deux inconvénients. يلا نشوفوا مع بعضنا واش فيه وكيفاه نخدموا به. نبداو ب le câble تاعو، هو صح rotatif mais ماهوش طويل خلاص. هذا un inconvénient que j'ai pas aimé، ما عجبتنيش parce que ماهوش طويل كيما les appareils اللي عندي. والحاجة اللي مليحة فيه هو la couleur تاعو، le design تاعو، و même انه ديري شعرك كامل même اذا راهو غاتي في 10 دقائق ولا قل. بالنسبة واش فيه، فيه un bouton منين تشعلي، فيه 3 degrés de température، فيه un bouton وين تمشيه à gauche ou bien à droite. دوك نعطيكم لكم كيفاه يمشي. تحطوا juste un petit bout من la mèche تاعكم وهو يكمل الخدمة تاعو وحده. L'inconvénient تاعو الوحيد انه قصير، le câble تاعو قصير، وثانيا le prix تاعو شوية غالي. شوفوا la photo اللي راح نحط لكم، هذا beaucoup beaucoup mieux في le prix، mais sinon في زوج يخدموا نفس الخدمه. يلا نروحو le dernier appareil اللي حنعطي له 1 milliard sur 10، هو هاد InStyler. هذا شوفي يهبل، شوفي simple، تقدري ديري به à l'intérieur، à l'extérieur، وتقدري ديري به même les boucles. بالنسبة le câble راهو rotatif، long، simple خلاص، فيه un seul bouton et 3 températures. شوفي ساهل grave grave. دي à l'extérieur تحطيه هكا. فيه une brosse، يعني اذا عندك des nœuds في شعرك يسلكهولك عادي. شوفي، simple بزاف. عندك deux inconvénients، واحد باين تما للناس كامل وواحد المشكل فيا انا. بالنسبة l'inconvénient اللي معروف فيه انه لازم يكون شعرك 100% شايح، راهو ما يديرش الشعر mouillé، OK؟ لازم يكون شعرك شايح. و l'inconvénient الثاني انه هذا لازم يكون واحد spécialiste اللي مالف يخدم بال sèche-cheveux، انا ما نعرفش، donc اذا غفلت ربع ثانية حنتحرق. Par contre كي نستعملو في شعر الناس يجي très bien. شوف، يدير لك واحد le brushing magnifique، يليسي، يدير لك un brushing، يدير لك des boucles magnifiques. وصلنا la fin تاع la vidéo. واش نقول لكم البنات؟ كل وحده تشري على حسب مقدورها، ما تخسروش دراهمكم هكاك. حاولوا تشريو un appareil اللي فيه كلش ويكون d'une bonne marque، هكا باه يطول لكم. دركا معني غير نقول لكم الى اللقاء يا اصدقاء في الحلقة القادمة ان شاء الله. سلام.